وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا أنزلنا من المسرات زجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت وسيرت الجبال فكانت سرابا أبوابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا